أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. سبحان الله. كمان كمان كمان. ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ما ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد. الله. سبحان الله. كمان الله الصمد. الله. الله. لم يلد ولم يولد. لم يلد ولم يولد. قل هو الله أحد الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان الله. سبحان الله. كمان الله. الله. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آمنت بالله صدق الله